السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا. اليوم جبت لكم موديلات ديال الصالونات العصرية، كيجيو في les séjours، كيجيو في les salons، شي حاجة اللي راقية و simple، شي حاجة اللي غزاله بزاف. كيف كتشوفوا عندنا بزاف ديال les modèles وبزاف ديال les couleurs. هاد الفيديو خصيصا للناس اللي كيبغيو يخدموا الصالونات ديالهم يكونوا simples، يكونوا modernes، يكونوا راقيين، شي حاجة اللي راقية ومريحه en même temps. فلذلك كنصح اي واحد بغى يخدم هاد النوع ديال الصالونات يركز لي على l'éponge يكون 33 وعلى العود يكون عود اللي هو مزيان، واهم حاجة اللي غادي يخدم ليكم يكون حريفي كيتقن الخدمة ديالو باش يبقى لكم الصالون ديالكم كيف ما بغيتو، كيف ما قادوا لكم النهار الاول، كيف ما كيبقى الصالون، ولو تكونوا كتجلسوا فيه بزاف ولو اي حاجة. تمتعوا ليا بهاد les salons وخذوا افكار، وما تنساوش تدعموني في القناة ديالي باش ديما يبقاو يوصلكم الجديد، وشاركوا les vidéos مع الاصدقاء ديالكم ودعموني ب les likes.